السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشوفوا الكي تشارج الثاني من في الطرافو دو رياليزاسيون، نحاولوا توا نصاوبوا ليه السيركوي امبريمي ديالو. عندنا هنا كونترول دو لوميير باغ كونترول دو لوميير باغ سورس لومينوز، ça veut dire que la commande عندنا حنا هنايا par LDR، donc résistance sensible à la lumière. Ok, donc plus un bouton poussoir هنا pour l'activation. Bien sûr عندنا circuit bascule، عندنا une bascule 74 عندنا ترانزستور الواحد جوج ثلاثة ترانزستور. دونك نبداو بلا ليست ديال لي كومبوزون. هما الاولانيين نبداو بحاجة بحاجة. نبداو بالاول. دونك LDR lights dependence resistor، دونك une résistance dépendante à la lumière. دونك هنا كاين سوا ناخدو هادي اللي ديجا عندها البي سي بي ديالها، سوا ناخدو هادي اللي ما عندهاش الباكيج ديالها ونزيدو ليها حنا السيركوي امبريفي ديالها، نصاوبو ليها واحد. واخا دونك غناخدو هادي. غادي نحتاجو عاوتاني بالنسبة للكمالة ديال لي كومبوزون، غادي نحتاجو البوتونسيومتر، دونك ريزيستانس فاريابل. اوكي دونك هنا بوتونسيومتر. بالنسبة للبوتونسيومتر كاينين بليزيور، خصنا نشوفو حنايا اللي البواتي ديالو مزيان مناسب لا كارت الكترونيك ديالنا. بالنسبه ليا انا هذا ديجا انا صوبت ليه، انايا هذا صوبت ليه 3 ديال لي بين. واخا دونك هذا سان بوتونسيومتر سامبل اللي هو كاين في لا بيبيوتيك اكتيف. دابا انا شي هنا غتلقى يوزر ديفايس. دونك هادي لا بيبيوتيك ديال البيبيوتيك اللي درت انا، اللي كتكريها انت ملي كتبغي تسوفغاردي شي سيركوي صوبتيه، كتسوفغاردي في هاد البيبيوتيك ديالك باش يبقى سيباري بيان سور، باش ما تاثرش على لي بيبيوتيك الاخرين. واخا دونك تقدر تاخذ هاد لا بيبيوتيك اكتيف. انا غنعاود معكم نفس العمليه. هاد البوتونسيومتر في البيبيوتيك اكتيف، وغنبدل ليه، غناجوتي ليه 3 ديال لي بين على قبل البرونشمون ديال ديال ريزيستانس فاريابل عاديه. اوكي دونك غادي نحتاجو عاوتاني لي ريزيستانس بيان سور. غادي نحتاجو البوطون بوسوار، جوج ديال لي ترانزستور. دونك نقرب هنا باش تبان لا ريفيرونس ديالها مزيان. ريفيرونس ديال لي ترانزستور. دونك 25087. دونك الا غنخدمو وحدين اخرين، نشوف هادو واش كاينين بعدا ولا لا. 25087 فوالا كاين. تي ام بي. دونك عندنا هذا ديجا كاين مزيان، سي بون. ماش مشكل بالنسبة للترانزستور. باقي لينا 24401 4401. اوكي تاهو معندناش مشكلة معاه. بقات لينا ل 74 76 74 74 76 HC disponible في المارشي. LS هو كاين. دونك غادي ناخد انايا ال HC، ولا ناخد ال LS بلوتو ال LS. مزيان سي بون. بحال في البواتي بعدا ما يجيش انا اختاريت هاد لا ريفيرونس لان كنخدم يا اما بال HC ولا بال LS. ال LS كاينه موجوده في السوق. كاين دي كاركتيرستيك شويه بالنسبه للطونسيون. انا قلت بحال كيسيون ديال السيركوي امبريمي، دونك ما كاينش فرق بالنسبه لينا حنا في لا كونسيبسيون ديال لا كارت. شنو اخر 24401 درناه. لو ديود ان 4004 ان 4004 دونك jusqu'à 400 volts. اوكي دونك هادي غنخلي ليها غنخلي ليها واحد كونيكتور. هادي تاهما غنخلي لهم الكونيكتور. دونك هادي علاش بغيت نخلي لها كونيكتور، كان ممكن نستعمل اني رولي نيشان، رولي مينياتور، مي
جو بريفير اني نستعمل نخرج خيوطه اللي نقدر نبرونشيهم انايا مثلا مع كونتاكتور ولا شي حاجه واحده اخرى اللي كتامبليفي لا طونسيون. واخا ممكن نديرو حنايا جوست لو رولي غتيسر ان شاء الله يبان. دونك لا بوبين ديال رولي رولي فوالا لي غولي هما هادو. دونك هذا كاين تقريبا كديرو على 25 درهم. المهم شوف شي غولي واحد اخر تا هو موجود ديسپونيبل. هذا ديال لا بيبيوتيك اكتيف نقدروا نزيدو عليه لو بواتيي ديال هذا ديال جي 14. هذا 120 هذا 24 واش 24 خاصني 5 فولت فوالا دي سي 5. اوكي دونك هذا ديال 5 فولت ريفيرونس هي باينه. شحال فيه من بروش فيه 1 2 3 4 5 دونك سي لي مينياتور 5 بروش 5 بروش ديال 5 فولت دي سي. دونك البوبينه ديالو هي هادي ما عندوش ديود ليبر ديود دغو ليبر انتيغري داكشي علاش زدنا في ان 4004 جوست بوغ بروتيجي لو سيركوي دي فيدباك ديال لامباكس ديال لا بوبين ال ديال الغولي. اوكي دونك بيسك عندنا هنا ان بوبين فغدير لي مارش اريغ هي تعطيك الروتور ديال الكورون. دونك لا ديود دغو ليبر كتحمل لنا هاد الترانزستور و كومبوزون كاملين بليتو اللي جايبين السينيال من لاطار لامباكت ديال لا بوبين. و اون بليس كيحمي حتى لا بوبين فحد ذاتها باش ما تحرقش جوست لو فات ديال انك كتبقى تقطع الضوء وترجعو بلا ما ديشارجي لا بوبين كتاكل لاصا. دونك خاصك دير لها ديود دغو ليبر باش يلاه هي ديشارجا في راسها. كونتاكس ديال لا بوبين بيان سور. دونك هنا هذا جيست سامبول ديال الكوندونساتور مي سي نورمالمون هذا سي ان كونتاكس. دونك باش ناخد باردون ناخد هادي باش نشرح شويه اكثر. دونك هذا ماشي كوندونساتور مي هذا نورمالمون سي ان كونتاكت باردون السيلون قاعد كبير الطريق ديال هذا صغير خد هنا. دونك هذا سي ان كونتاكت. اوكي دونك هذا سي ان كونتاكت اللي كتاثر عليه هاد لا بوبين. هادي لا بوبين هي اللي كتاثر هي اللي شاده عطيه السينيال لهاد الكونتاكت. اوكي دونك اون فوا الترانزستور كتاكتيفا لا بوبين ديال رولي اللي هي كتسد لينا الكونتاكت اللي كيعطينا السينيال. دونك هذا سي كوموند باغ كونتاكت سيك. كونتاكت سيك يعني بوبين كتتحكم في كونتاكت سيك. هاد الكونتاكت سيك هو اللي كيدوز لينا الكورون لا ليميير. اوكي دونك كوموند سامبل ماشي شي حاجه معقده. اوكي دونك نرجعو للشيما ديالنا. نحيد هذا نبرزو. دونك نكملو الشيما ديالنا. اوكي نقدروا هنا جوست لو فات ديال عندي انا هاد الكونتاكس ناخذ انا جوج ديال لي بورن من هنا. ناخذ جوج ديال لي بورن من هنا واحد من هنا واحد من هنا ندوزهم انايا كسورسي. اوكي دونك شنو غادي ندير غادي نخليو هاد البوبين الكونتاكت اللي خارج من لابوبين غناخدو منه جوج ديال النقاط اللي كاينين هنا جوج ديال لي فيس غندوزوهم جوج ديال البيسات. غناخدوهم من الكونتاكت نورمالمون اوفير ديال الرولي. اوكي بويسكو الرولي عندنا حنايا هنايا انفرسور
الشيما ديال ريلي سيركوي. دونك عندنا حنايا الريلي ديالنا هو هذا، نشدو نبداو بالرولي هو الاول باش حيت بغيت نبدا بلي كومبوزون اخرين، مي جوست باش تبان الفكره مزيان غنبدا بالرولي هو الاولاني، وغادي نزيد هذاك الكونيكتور اللي غنخرج بيه لاسورسي اسيال 2. فوالا هذا جوست غادي نسوديو فيه الخيوط اللي غادي خارجين. اوكي، وهذا غناخد منه انا جوج ديال الخيوط. فوالا نقسم الكونتاكت نورمالمون فيرمي، حنا قلنا كونتاكت نورمالمون اوفير. دونك هذا هو الان او، وهذا هو هذا الخط اللي كاين هنا، هذا هو الكوما. دونك الكوما ان او هذه هي لا بوبين، دونك هذه هي لا بوبين، جهه غتمشي للبي سي سي وجهه غتمشي للترانزستور. من الترانزستور هذا كورون ديالو مناسب لهذا التيب ديال الرولي، ولكن الا كان عندنا شي رولي اللي هو كبر في العاده كنستعملش انا هذه الطريقه هذه، كنستعمل اليو ال ان لان كاين عنده واحد القدره على الكورون طالع حتى جيسكا 2 امبير، يقدر سيبورتي حتى 2 امبير. اون بليس فيه ديود غو ليفغ انتغري، سا فو كنقدر نبرونشي ديريكتومون مع لا بوبين ديال الرولي سون بروبليم، سون سوسيي، بلا ما نبقى نخمم المشاكل ديال الديود غو ليبر او لا المشاكل ديال الطونسيون والكورون، لان الطونسيون ديالك تمشي حتى 50 فولت، سا فو دير كو الا عطيتو عن 24 او 12 سا فا با امباكتي اليو ال ان. دونك هذا موضوع اخر. نكملو بعدا الشيما ديالنا هنا. ليطاج ديالنا دو بويسونس، ديالنا عندنا كونتاكت نورمالمون اوفير هو اللي كيدوز ليا السينيال لا لامب. اوكي، غادي نحتاجو حنايا واحد الكونيكتور واحد اخر باش ندوزو به 220 فولت. اوكي، دونك هادي ديال 220 نورمالمون خصها تكون اون سيري. اوكي، دونك هنا 220 فولت قلنا هادي شاده داخله 220، هذا عطيه. دونك ملي كيتسد هذا كيمشي لا لامب، من الروتور ديال لا لامب عندي الناتر ديالي هو هذا. اوكي، دونك هذا كيقطع الفاز، الناتر ديالي انا هو هذا. دونك الناتر ديجا ديزيد البولا، اون فوا كيتسد الكونتاكت ديال هذا كتشعل البولا. غادي يبقى خاص ترانزستور، ناخدو لي ترانزستور ديالنا اللي قلنا دي ان 4401. هو هذا غنعطيوه البي سي سي، وهذا غنعطيوه لا باس. غادي نحتاجو لي ريزيستانس، غنحتاجو الكمالة ديال الشيما. اوكي، دونك كتبان ليا سالينا من هاد لابارتي ديال ليكسبليكاسيون. نكملو دابايا الخدمة. دونك اللي باقي ليا الريزيستانس، فوالا ها هي، وباقي لينا جوكخوا هادشي اللي كاين. ريزيستانس درناهم، ترانزستور درناهم، اف دي ار درناها، دونك بقى لينا لا رياليزاسيون ديال الشيما. باقي لينا البوطون. سي با لا بين انا نفكر في السيركوي امبريمي ديالو. غاديش نحتاج نسودي في الكارت الكترونيك بيسكو نقدروا نديرو انايا على الاكستيريور. دونك اللي غادي ندير هو اني غادي نعطيه انا كونيكتور سيل اون باراليل معاه، بحيث ان في الشيما راه كاين، ولكن في السيركوي امبريمي غادي رومبلاسيه بالسيال. دونك نبداو دابايا في الرياليزاسيون ديال الشيما. دونك خاصنا الفي سي سي جي ان دي هنا.
ajouter le VCC power, donc 5 volts DC jusqu'à le carte 5 volts ou la masse ديالنا اللي هي ground. Voilà, غنزيدو ريزيستانس R7 هنايا، دونك الفي سي سي درناه، لا باز درناها، وعندنا R7 ريزيستانس. فوالا هادي R7 10 كيلو. غادي ناخدو الباسكول اللي كنديرو بها الفليب فلوب، نديرو بها مارش اري. عندنا خصنا ديما نديرو اتونسيون من لي بورن. اوكي دونك هنا هادي هي الكلوك 7 روزيت بلا سورتي كيو، دونك حنا خدامين بلا سورتي كيو. اوكي دونك 7 جي مع الكا مع 7 برونشين باش نخدمو بهم بهاديك الطريقة اللي باغينا دابا. بيان سور مع الروزيت بار. اوكي وناخدو الفي سي سي باور، هو السينيال ديال الكلوك l'horloge ديالنا مع ترانزستور، مع ترانزستور 2N 44. ترانزستور 2N 44 هو. ناخدو الكوليكتور ديالو ندوزوه الكلوك l'horloge، ناخدو بيان سور الجراوند باش يدوز الكورون. هذا هادي خصها ديبلاسا. فوالا دونك ريزيستانس R6، ريزيستانس R6 ديال 10 كيلو، ريزيستانس R6. فوالا روتاسيون ريزيستانس غادي نديروها هنا بيان سور باش يعطينا سكون ابل في سي سي في الوقيته اللي يكون مكاينش السينيال، و زيرو ملي يكون السينيال، دونك اللوجيك انفيرسي. بيان سور غناخدو الفي سي سي هاهو. دونك شنو اللي كيوقع هنا هو انك كتكون ديجا 5 فولت، كتفرك على كيدوز السينيال الترانزستور، كدوز لا باس من هنا كوليكتور اوفر. اوكي هادي R10، هذا R6 بلوتو 10 كيلو، R6 10 كيلو في سي سي. غادي يبقى لينا المونتاج الاخر باسكول، المونتاج ديال جوج ديال الترانزستور مع الالتير ديال الكوموند ديال الباسكول. غادي نساليو الشيما من بعد ندوزو للسيركوي امبريمي. اوكي transistor ديالنا de N5087. دونك جو ديال لي ترانزستور، هذا ندير لي روتاسيون 180 degrés. فوالا مع البوتنسيومتر، فين هو البوتنسيومتر؟ فوالا هو البوتنسيومتر. هذا غندير ليه انايا روتاسيون 180 degrés. ناخد انايا البوتنسيومتر ندوزو لاباز. اوكي هذا البوتنسيومتر خصو يدوز لاباز. دوزنا، دوزو ليه البي سي سي، فوالا سي سي
de la masse. Ok, donc le VCC et la masse, ma transistor, on a un autre transistor de ZN5087, c'est la même chose, rotation 180 degrés. هذا السينيال هذا غادي يمشي لزين ترانزستور الاخر زين 4401. هذا 252 دونك هنايا هذا غادي يمشي لهذا ومن بعد لا ريزيستانس ديال 100 كيلو. ومن بعد لا ريزيستانس ديال 100 كيلو غنديوها للجراوند لا ماس. اوكي هي هادي. دونك هنا 100 كيلو سي بون. R5 هادي R5 هادي R6 هادي بوتنسيومتر RV دونك غادي نخلي هنا R4 اوكي. دونك VCC GND VCC هو كاين فوق لا ماسا هي كاينه دونك VCC GND ترانزستور نشتركو مع الترانزستور الاخر. اوكي ها هو هذا غادي نديو لا ماس وغادي تبقى ليا لا باز ديال هذا اللي غادي تجي من جهه LDR. دونك هنا LDR diviseur de tension مع une résistance ديال 1 كيلو. دونك هنا نحركو هذا شويه فوق نخرجو مع une résistance ديال R3 غادا باش نشوفو هذا. voilà R3 10 كيلو باور VCC. اهو اوكي دونك بقى ليا هادي باقي مكملناش هادشي كامل. فوالا دونك خليت لاسباس فين نزيد LDR مع ريزيستانس مع البوطون. دونك هنا هادو كاينين على اليسار انا غنديرو هنا على اليمين سي لا ميم شوز مكاينش فرق. دونك محتاج LDR اوكي محتاج اون ريزيستانس ديال 1 كيلو برونشي ريزيستانس مع LDR لا باز ديال الترانزستور ما بيناتهم. ناخد الجراوند ناخد باور اوكي. دونك عندنا الجراوند والباور مبرونشي مع الريزيستانس. هنا الريزيستانس لا فالور ديالها R1 1 كيلو بليتو ماشي R1 هادي سي R2
R2, 1 kg, VCC, ok, LDR, la résistance, la masse, la commande ديال LDR, بقات لينا juste avec le bouton ديال bypass ديال LDR, au cas où بغينا نديرو commande par bouton, sauf que انا مغاديش ندير bouton, غندير السيل, donc نديرو bouton pour la simulation, oui, mais انا غندير un connecteur سيل باش نخرج السيgnal. مبقاش عندي ليسباس دونك غادي نقاد شيت سايز نعاود موديفي شيت سايز ناخد A3 اوكي ونديبلاسي هادشي كامل اللي كاين هنا باش يبقى عندي شوية ليسباس فين نخدم على خاطري سي بون نديبلاسي انا هاد الترانزستور بلاسي هذا كاين شوية اكوش سي بون فوالا ندير زوم على هاد لابارتي نخدمو عليها هذا دراج ديبلاسي هذا ايوا سي بون غادي نزيد البوطون بوسوار هنا ديال البايباس البوطون بوسوار نديرو ليه هنايا نديرو ليه واحد الكونيكتور هنايا سيل كونيكتور باش نخرجو منو الفيوضة الا كنا غنديرو روتاسيون دونك هادي سي ميثود غادي ندير انا الكونيكتور في الشيما وملي ندوز السيركوي امبريمي ملي ندوز السيركوي امبريمي هاد الكونيكتور هاد البوطون بوسوار ما غاديش يخرج في السيركوي امبريمي دونك غيخرج هذا في بلاصه واخا سي الميثود اون اوتر ميثود هي اللي غنستعملوها مع البوتونسيومتر البوتونسيومتر هي اللي غنستعملوها مع البوتونسيومتر اللي قلنا بلي غادي نصاوبو ليه السيركوي امبريمي ديالو وهي لا ميم شوز هنا هذا بوطون بوسوار غندير جوج ديال لي كونيكتور غندخل الكاركتيرستيك ديال البوطون بوسوار وناجوتي ليه هاد الكونيكتور سيل في البي سي بي ديالو بحيث انه هو اللي غادي يخرج في اوليو ديال البوطون بوسوار وفي هاد البوتونسيومتر حتى هو لا ميم شوز غندير كونيكتور سيل 3 غندير ليه البواتي ديالو في البي سي بي ديالو في الباكيج ديالو دونك ندير باكيجين تول كتكليكي بوطون دغوا على لو سيركوي اللي خاصو البي سي بي ديالو ودير باكيجين تول فوالا شي انا نو باكيج افيليبل فور بريفيو دونك غندير اجوتي جو في شيرشي انا هادوك لي كونيكتور سيل خاصني انا كونيكتور سيل ديال 3 كونيك فوالا هما 3 حيت لان بوتونسيومتر عنده 3 ديال لي بورن دونك الان غنديرو انا مع الان سي نورمال 2 غنديرو مع 2 بلوتو 2 نديرو مع 2 et le 3 غنديرو مع 3 1 2 3 صافي assign package اوكي دونك هنا غنديرو في user device واليو باش نموديفي البرينسيبال غنديرو في user device ديجا انا عندي هذا غندير ليه الابديت اوكي دونك هذا ملي غنخرج السيركوي امبريمي غنلقاه كاين لا ميم شوز بالنسبه للبوطون بوسواغ الا بغيتي نمشيو حنا بالطريقه اللي درنا دابا ديال البوتونسيومتر واليو باش نزيد انايا الكونيكتور هنا ونخرجو في السيركوي امبريمي انا غنحيد الكونيكتور غنخلي جوست البوطون بوسواغ وهاد البوطون بوسواغ غندير ليه اسين باكيج بويسكو ما عندوش البواتي غناجوتي ليه لو ميم سيركوي هذاك اللي قلنا درنا في الشيما اللي هو اس ال 2 كونيكتور هذا وغادي يولي عندي البوطون الان ديال البوطون هي هادي والدو ديال البوطون هي هادي غندير اسين باكيج اوكي غنسجلو في يوزر ديفايس باش ما نخسرش البواتي باش ما نخسرش السيركوي الاولاني اللي كاين في لا بيبليوتيك برينسيبال دونك دابا فوالا الشيما ديالنا ها هو مقاد نقصو شويه ليسباس باش ما يبقاش هادشي بحال هكدا اوكي قاد هادشي فوالا دونك فوالا السيركوي ديالنا الشيما ديالنا ها هو كامل لي كونيكتور ديالو بكلشي اللي بقى هو نصاوبو ليه نصاوبو السيركوي امبريمي ديالو جو فيريفيي واش كاين شي حاجه نسيناها اون بليس ومن بعد نكملو السيركوي امبريمي ديالو نفيريفي هادشي الا كان شي حاجه ناقصه نديروها مع الفيديو ديال السيركوي امبريمي دونك رياليزيو هاد الشيما كامل كيف ما هو
باش ندوزو لا رياليزاسيون في السيركوي امبريمي. اوكي